interprétation géométrique. Donc كنقول بان la droite d'équation y égale à 3. هادي علاش حيت لا ليميت شوفوا حيت لا ليميت في بلس لانفيني عطاتنا شكون هو في هاد الحاله هو 3. الوغ لانتربريتاسيون جيومتريك غتكون على دغوات ليكواسيون ديالو y égale à 3 est une asymptote à CF au voisinage de plus l'infini. علاش بلس لانفيني حيت حسبنا لا ليميت هنايا في بلس لانفيني. الوغ دابا بالنسبه لموان لانفيني ميم شوز هنايا لا ليميت ديال لا فونكسيون اف اكس كون اكس طون فيغ موان لانفيني ايغال على لا ليميت ديال دونك كنديو اكبر اس على اكبر اس. علاش حيت حتى هنايا كنحسبوا في لانفيني اللي هي موان لانفيني. دونك اون سامبليفي بار اكس او كاري كتعطينا هنايا 3. دونك ميم شوز هنا كنقول بان لا دغوات ديكواسيون y égale à 3 est une asymptote هنايا اوريزونتال. تقدروا تقولوا اوريزونتال اولا اون فوا غير تكتبوا هنايا y égale à 3 راه باين هذا يعني كنقصدوا بان هاد لاسامبطوط هذا راه اوريزونتال بيان سور كيدوز من يعني كيقطع لاكس دي زوردوني. دونك بيان سور غيكون اوريزونتال يعني افقي. دونك اما تزيدوا هنايا ايت اون اسامبطوط اوريزونتال اولا تكتبوا غير اون اسامبطوط بحال. Alors, قلنا est une asymptote à CF au voisinage de moins l'infini. علاش قلنا moins l'infini حيت حسبنا لا ليميت هنايا في moins l'infini. alors بالنسبه للشكل ديالها يعني التمثيل المبياني او لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هادشي اللي عملنا هنايا. دونك باغ اكزومبل عندنا واحد لو غوبير هو هذا. دونك هاد لا دغوات ليكواسيون ديالو y égale à 3. دونك ها هي قلنا y égale à 3 ها هي. دونك يعني هذا المستقيم كيقطع هاد لاكس ديزوردوني في هاد البوين 3. الوغ ها هي كتبتها هنايا y égale à 3. دونك المعادله ديال هاد المستقيم اولا ليكواسيون ديالو هي y égale à 3. دونك قلنا est une asymptote à CF au voisinage جبرنا au voisinage ديال plus l'infini وجبرنا au voisinage de moins l'infini. Alors, au voisinage de plus l'infini, quand x tend vers plus l'infini, يعني x ماشي كيكبر دونك كنزيدو في x il tend vers plus l'infini يعني كيكبر هاد x. alors l'image ديال هاد plus l'infini هي 3 يعني ان لا فونكسيون كتبدا هنايا من هذا من لوريجين ديال الغوبير. علاش حيت شوفوا اذا عوضنا بزيرو هنايا دونك اذا عوضنا 0 دونك عندنا 3 فوا 0 هي 0 0 سور هاد 4 دونك ايغال 0. دونك ليماج ديال 0 هي 0. الو لا فونكسيون كتبدا لنا من هنايا. دونك غتكون لا فونكسيون اولا لا كورب اللي كيمثل هاد لا فونكسيون ماشي وكيقرب لهاد لا دغوات ليكواسيون ديالو y égale à 3. دونك كيقرب لينا بلا ما يتلاقى معاها. دونك غير ماشي وكيقرب ما كينطبقوش. الوغ هنايا عندنا هاد الجهه هادي او فوازيناج دو بلس لانفيني. علاش حيت قلنا x il tend vers plus l'infini هاد الجهه هادي. الوغ ميم شوز ملي درسنا في موان لانفيني جبرنا ها هي لا ليميت ديال اف اكس كون اكس طون فيغ موان لانفيني جبرنا ايغال 3. دونك حتى هي هنا ليكواسيون ديال هاد لا دغوات ولا هاد لا سامبطوط هي y égale à 3. شوفوا دابا لا فونكسيون اولا x il tend vers moins l'infini. دونك x يعني صغير ماشي وكيزيد يصغر. دونك ماشي هاد الجهه الشمال على الزيرو. دونك ماشي وكيصغر. قلنا لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون كون x tend vers moins l'infini égale à 3. الوغ التمثيل المبياني ديالها دونك بيان سور كيبقى لنا دائما هاد لا كورب دونك كينطلق من الزيرو حيت ليماج ديال 0 هي 0. الوغ دونك غتكون لا كورب ديال هاد لا فونكسيون ماشي وكيقرب من هاد لا دغوات ليكواسيون ديالها y égale à 3 حيت قلنا هاد y égale à 3 حتى هي اسامبطوط يعني مقارب. بالعربيه مقارب بمعنى مقارب يعني ان لا فونكسيون ماشيه وكتقرب ليلو. دونك au voisinage de moins l'infini. دونك ها هي. الوغ نمشيو لليكزامبل نيميرو 2. دونك عندنا لا فونكسيون جي x égale à moins 1 plus 2 sur x au carré. الوغ نمشيو نحسبوا لا ليميت في بلس لانفيني اي موان لانفيني. دونك لا ليميت في بلس لانفيني دونك égale à moins 1. علاش égale à moins 1 حيت شوفوا حيت اذا مشينا حسبنا لا ليميت ديال 2 sur x au carré quand x tend vers plus l'infini غنجبروا égal à 0. هادي كتساوي لا ليميت ديالها كتساوي 0.
كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. دونك شنو كيبقى لنا موان 1. دونك هي كتبت لكم هنايا ك لا ليميت ديال 2 sur x au carré كون x طون فيغ بلس لانفيني ايغال à 0. alors شنو نقولوا في هذه الحاله؟ دونك لا droite d'équation y égale à moins 1 est une asymptote à cg حيت عندنا لا فونكسيون هي g au voisinage de plus l'infini. علاش plus l'infini؟ حيت قلنا حسبنا لا ليميت هنايا كون x طون فيغ بلس l'infini. ميم شوز ملي كنحسبوا في موان l'infini كنجبروا ميم شوز ايغال à moins 1. علاش؟ حيت 2 sur هنايا موان l'infini au carré كتعطينا بلس l'infini 2 sur plus l'infini ايغال à 0. دونك شنو كيبقى لنا moins 1. دونك ميم شوز كنقولوا دونك لا droite d'équation y égale à moins 1 est une asymptote à cg. هنايا ما زدتش كتبت هنايا au voisinage de moins l'infini. alors دابا نمشيو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد لا فونكسيون. alors عندنا قلنا la droite d'équation y égale à moins 1 est une asymptote horizontale ديال هاد la courbe au voisinage de plus l'infini et de moins l'infini. alors قلنا هنايا عندنا x elle tend vers ملي كيكون x elle tend vers plus l'infini يعني x ماشي كيكبر. alors كنجبروا لا ليميت هنايا ايغال à moins 1. دونك يعني ان لا فونكسيون هذا الشكل ديال لا فونكسيون. دونك عندنا كينطلق من هنايا. دونك هنايا يكون عندنا واحد هاد لا droite هذا حتى هو يكون اسامبتوت فيرتيكال. دونك تمشيو لا بارتي ديالو. دونك قلنا لا فونكسيون كتبدا من هنا الو ماشيه وكتقرب من هاد لا droite هذا اللي ليكواسيون ديالو y ايغال à moins 1. دونك قد ما x كيزيد يكبر يعني كيمشي لهاد الجهه هادي وحتى لا فونكسيون ماشيه وكتقرب من هاد لا droite اللي ليكواسيون ديالو y ايغال à moins 1. دونك ميم شوز كنا جبرنا هنايا حتى في موال انفيني قد ما x كيزيد يصغر وعندنا هاد لا كورب ديال لا فونكسيون ماشي وكيقرب من هاد لا droite اللي ليكواسيون ديالو y ايغال à moins 1. حيت جبرنا هاد لا droite هادي هو اسامبتوت ديال لا كورب ديال هاد لا فونكسيون g au voisinage de plus l'infini et moins l'infini يعني على جوج جهات. دونك من هاد الجهه ومن هاد الجهه لا فونكسيون كتكون ماشيه وكتقرب من هاد لا droite هذا. وقلت لكم راه ما كينطبقوش لا كورب مع لا سامبتوت ديالو جامي كينطبقوا. دونك كيكون لا كورب ماشي وكيقرب من هاد لا سامبتوت بلا ما يكون منطبق عليه. الو هادشي بالنسبه لا سامبتوت فيرتيكال. دونك ان شاء الله نمشيو دابا ندرسوا اسامبتوت. هادشي اللي ديجا اللي عملنا دابا باردون كان ولا سامبتوت اوريزونتال. دابا ان شاء الله نمشيو نعدلوا الاسامبتوت فيرتيكال.